في وقت ما كان صوته حاضرا في كل مكان، في الأعراس، في السيارات، في المقاهي، وفي بيوت لم تكن تعرف اسمه لكنها تحفظ صوته. الشاب خالد، اسم ارتبط بالفرح، بالرقص، وبالنجاح العالمي. لكن خلف هذا الصوت القوي كان هناك إنسان يدفع ثمنا لا يظهر على المسرح. فهل تحمي الشهرة أصحابها فعلا؟ أم أنها تخفي تعبهم خلف الأضواء؟ ولد الشاب خالد في وهران، في بيئة شعبية، حيث الموسيقى ليست ترفا بل لغة حياة. غنى الراي وهو شاب في زمن كان فيه هذا اللون مرفوضا ومحاصرا. لكن خالد لم يتوقف. صوته كان مختلفا، وحضوره كان صادقا. شيئا فشيئا خرج من الحدود ووصل إلى أوروبا ثم إلى العالم، أغنية بعد أخرى.